هذا من فضل ربي، اللهم لك الحمد والشكر. إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. بكل صراحة، هاد اللاعبين رغم ضيق الوقت اللي جهزنا فيه، ولكن لاعبين اللي خدموا بواحد الاخلاص كبير، واحد الروح ديال الوطنية كبيره، كانوا عارفين شنو باغيين من اول يوم ومشاو معنا، الحمد لله، تاقوا، مشاو معنا في داك الشيء اللي باغيين، وكانت واحد الروح جميله، لاننا انا كنامن بان الاخلاص في العمل، الاحترافية في العمل، الجدية في العمل، احترام القميص اللي كيتلبس يفوق les qualités technico-tactiques. Mais هاد الرجال هادو بينوا على هاد الشيء هذا اللي سبق ليا كله وقلته من شهر 10، من اول concentration، وكان الحمد لله ديما في العينين ديالنا هو اننا ناخذ la coupe. الحمد لله، ربي وفقنا مرة اخرى، هذا فضل من الله.